السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن المايكولوجي لاب. المايكولوجي هو دراسة علم الفطريات. الكرايتيريا اوف فانجس ممكن تكون مولد ويست واكتينومايسيس. طبعا الاكتينومايسيس بكتيريا like fungi affected by antibiotic have separated hyphae. طبعا ال identification of the organism is the most important thing in the lab. طبعا في نوعين من العينات داخل اللاب، فيها superficial samples و systemic samples. بالنسبة للsuperficial samples مثل النيل والهير والسكين، خصوصا إذا كان عند المريض ألرجي ومن أشهر الأمثلة للsuperficial تينيا فيرسكولار وتينيا نيجرا. بالنسبة للسيستميك samples بالأخص الريسبيراتوري، هناك السبيوتام والاندوتراكيال ريسبيريشن والبلورال فلويد. وايضا في السيستميك سامبلز فيه البودي فلويد والبلود سامبلز والنيزل تيشو والسي اس اف. ومن امثله السيستميك وخصوصا الريسبيراتوري سبورز اللي في المولد اللي ممكن تسبب النمونيا. طبعا عند استلام العينه نتاكد من اسم المريض والفاي نمبر ونوع العينة. نسوي ريجكت للعينة إذا استبدل نوع العينة، مثلا وصل لي بلود والمطلوب سبيوتم، هنا نسوي ريجكت. نجي نتكلم عن الكالتشر والستيننج. والكالتشر اللي هو الاس دي اي اللي هو سابرود ديكستروز اجار. ومن انواع الاس دي اي نيتشرال اس دي اي نيتشرال بي اتش، وفي هذا الميديا يكون النمو للبكتيريا والفنجاي. طبعا في الناتشرال اس دي اي نميز نمو البكتيريا وبالاخص الاكتينومايسيس. النوع الثاني اس دي اي زائد كلوروفينيكول انتيبيوتيك، وبهذا الميديا يكون النمو فقط للفنجس. النوع الثالث من انواع الاس دي اي اس دي اي زائد كلوروفينيكول زائد اكتاديون. طبعا الاكتاديون cyclohexamide which is antifungal and mycobiotic. طبعا تعتبر selective media لبعض الأورجانيزم مثل الكانديدا البيكانز والديرماتوفايتس. وبنتكلم عن السابروفايتك فانجس، توجد في الهواء، من أمثلتها سبريجيلوس والبريسيليوم والرهاي. توجد بشكل طبيعي في الريسبيراتوري والماوث والاير، وممكن تتأثر على الاميون كومبرومايزد بيشنت. طبعا بعد الكالتشرنج نسوي انكوبيشن ات روم تمبريتشر. السوبرفيشال تاخذ الى 4 اسابيع انكوبيشن. ممكن يظهر لي النمو لعينات السوبرفيشال بعد ايام قليلة من الانكوبيشن. وبالنسبة لعينات السيستميك ممكن تاخذ الى 6 اسابيع انكوبيشن. وبنتكلم عن ستيننج. من انواع ستين ديف كويك ستين، سريعة مرة تاخذ 1 minute. فالديف كويك ستين يكون لون الباك جراوند فايلت ولون الفنجس من بلو الى بيربل. ومن انواع ستين ايضا سيلفر ستين تعطيني جرين باك جراوند و براون تو بلاك فنجس. بالنسبة للسيلفر ستين تاخذ وقت أطول ما بين 2 إلى 3 ساعات. ومن أنواع الستين KOH for solid samples مثل النيل والهير والسكين. والنوع الأخير من الستين إنديا إنك ستين. طبعا لون الصبغة أسود وتستخدم لعينة ال SSF. نستخدم هذه الصبغة لعينات ال CSF للكشف عن الكريبتوكوكس نيفورمنز كابسولز. أنا إلى هنا إن شاء الله راح أختم الجزء الأول من موضوعنا، وباقي جزء آخر مع الأخت أسرار راح تكمل معاكم هذا اليوم إن شاء الله. مساء الخير، معكم أسرار. الحين راح نكمل على جزئية المايكولوجي لاب، وراح أتكلم على الايدنتيفيكيشن والسيرولوجي تيست. فالايدنتيفيكيشن راح يكون عندنا ماكروسكوبيك ايدنتيفيكيشن ويكون غالبا للمولد، والمايكروسكوبيك ايدنتيفيكيشن راح يكون لليست والمولد.
فالماكروسكوبيك يعتمد على التكستشر والكولر، فعندنا هايلاين مولد والديماتريسز والزايجومايسيتس and الدرماتوفايتس. فراح نشوف الكولر من ظهر البليت ومن قدام. فعندنا الهايلاين مولد حتكون كولرس أو تاخذ لون الميديا، لكن بالنسبة من قدام حتكون كولرد. وإذا جينا صبغناها باللاكتوفينال كوتون بلو راح تعطينا هايلاين هايفي. أما الديماتريسز راح تعطينا بلاك كولر أو براون كولر من كل الجانبين. أما بالنسبة للزايجو حيكون الجروث مرة ريبد وراح تغطي كل البليت وما حنقدر نشوف other organism إذا كان فيه. والدرماتوفايتس which include الميكروسبور and الترايكوفايتين which most common حيكون عندنا orange or brown color من وراء، أما من قدام powdery أبيض. وبعدها راح ننتقل للميكروسكوبيك identification بالنسبة للمولد، وعندنا يا لاكتوفينال كوتون بلو أو slide culture as a technique. راح ناخذ قطعة من الميديا ونصبغها باللاكتوفينال كوتون بلو ونشوفها تحت الميكروسكوب فمن الستراكشر زي الهايفي والكونيديفورم والكونيديوم راح يعطينا الايدنتيفيكيشن. فلما المولد يكون unable to identify راح نستخدم slide culture، فراح تعطينا صورة لل intact morphology وحتاخذ 2 weeks. فالسلايد كلتشر بشكل مبسط راح ناخذ قطعة من الميديا وراح نحطها على سلايد وبعدين حنحطها في البيتري ديش. القطعة تكون مربعة بالإضافة إلى وجود الووتر في البيتري ديش، فحنسوي انكليشن للمود اللي نبغى نكتشفه على 4 حواف السكوير وحنحط كفر سليب and will incubate. فبعدين راح ناخذ الكفر سليب ونصبغه باللاكتوفينال كوتون بلو ونشيل قطعة الميديا ونصبغ سلايد باللاكتوفينال كوتون بلو. أما بالنسبة للميكروسكوبيك identification of yeast، أول شيء حنسوي جيرم تيست تيوب وهو إن نجيب سيروم أو بلازما with اليست وإنكوبيت في 37. فإذا كان بوزيتيف راح تعطينا التيل اللي هو الجيرمينيشن زي الموجود في الصورة، أما إذا نيجاتيف حيكون ما في. فنحصل على النتيجة من 2 إلى 3 hours، وعندنا 2 species يعطينا بوزيتيف كانديدا albicans والكانديدا دوبلينيزز. فراح بعدها نزرعها على ال AC at 45 degree عشان الفرق بينهم. فالالبيكنز will grow while doubleases will be inhibited by temperature. فعندنا الGTT إذا كان نيجاتيف راح نستخدم ال API20C. وبعدين حنسوي subculture على 2 ميديا. أول ميديا ال AC at 37 degree و all Candida albicans will grow لأنها بتكون resistant للأنتيفانجل. وراح نسويها على الميديا الثانية اللي هي ال CMA اللي هي Carmine agar for spore production في room temperature. فراح تعطينا Chlamydospore والبلاستوسبور بالإضافة إلى الهاي في والسودو هاي في والأريثروسبور بشكل عام. فالكانديدا ألبيكا راح تعطينا السودو هاي في والهاي في والبلاستوسبور and كلاميدوسبور. والكلاميدوسبور حتكون terminal single في الكانديدا ألبيكا لكن multiply زي البلاستر في الدبلينيسيس. وعندنا برضو السنسيتيفيتي تيست حنسويه باستخدام اليست 1 only for sterile sample زي البلاد والبون مارو والتيشوز. فهي فيها antifungal من low concentration to the high concentration. بيكون blue color لما يكون ما في organism or no growth for organism، والpink إذا كان في growth. فحنطلع ال MIC وبعدين حنروح للشارت عشان نحدد هل هو resistant أو sensitive لهذا الانتيفانجل. أما بالنسبة للسيرولوجي تيست فأول تيست عندنا هو lateral flow test for Cryptococcus neoformans. فتكون السامبل عندنا CSF or serum. It's rapid and sensitive test. Only look for antigen حتاخد 10 minutes best. 2 line يعطينا positive 1 line يعطينا negative. أما immune diffusion test it will look for invasive fungal infections زي Aspergillus blastomyces histoplasma and candida. It will look for antibody حياخد من 2 إلى 3 days. positive هيعطينا precipitation line is a qualitative test. فعندنا الصورة للprecipitation line هنا الخط بعدين عندنا الجلاكتومانين which is the sugar in an Aspergillus cell wall. we will look for an antigen حتعتمد على sandwich ELISA هو qualitative و specific. according to the sandwich ELISA principle حيكون هناك تغير في اللون. فالفوتوسايتوميتر راح يقيس هذا التغير بقوة الامتصاص اللي هي OD فيعطينا qualitative result positive. بالإضافة إلى ذلك عندنا الكانديدا مينم. فالكانديدا مينم حيكون في السلوال تبع الكانديدا سبيشيز وهو أيضا specific test. وأخيرا عندنا البيتا دي جلوكان which is enzyme present in most of fungi except zygomycetes حيكون معدومة والstreptococcus neoformans قليلة. وحيكون qualitative test it will take 40 minutes عشان نحصل على result sensitive بس not specific. وبكذا نكون خلصنا. فإذا أي أحد عنده سؤال عن المايكولوجي لاب يتفضل. وهذا الموضوع يكون آخر موضوع لي معكم في سناب شات. فأعتذر من الجميع إذا كانت المعلومات غير وافية وغير متكاملة وإذا كان الشرح مرة سريع وإذا كانت المفردات غير واضحة. أتمنى أنكم استفدتوا.